our goal is not enough. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم إن شاء الله غنفتتح القناة ديالي بالنسبة للتلاميذ ديال الباك واحد والباك جوج. هاد التلاميذ هادو بطبيعة الحال خصوصا التلاميذ ديال الباك اثنان غادي يدوزو إن شاء الله الامتحان في الآخر ديال السنة الوطني، غادي يدوزو في الآخر ديال السنة. اللي بدا من دابا من هاد الأيامات إن شاء الله بدا معايا هاد المراجعة اللي غادي نعمل أنا، خصوصا اللي كان عنده مشاكل في المادة ديال الرياضيات. غادي يقدر ملي يدخل إن شاء الله في الأول ديال اللي بدا في أكتوبر إن شاء الله غادي يكون دارك ديك المفاهيم اللي ما كانش يداركها شحال هادي في المادة ديال الرياضيات. غنبدا اليوم بدرس مهم جدا جدا وهو مجموعة التعريف دومين ديفينيسيون. بالنسبة لهاد الدومين ديفينيسيون أولا مجموعة التعريف اللي ما كيعرفش يخرجها راه غادي يكون عنده مشكل كبير، حيت بعض المرات كيقول لك كالكولي لي ليميت او بورن، يعني نجبر ليميت عند يعني في لي بورن ديال الدومين ديفينيسيون. كتلقى المشكل ما جبرش التلميذ ما جبرش الدومين ديفينيسيون، فبالاحرى يفتش على الليميت ديالها. بون اذا هنايا هاد الدرس هذا باش يمكننا نوصلو الدومين ديفينيسيون يعني مجموعة التعريف، خص يكون عندنا بعض المفاهيم تكون عندنا مرسخة في الذهن ديالنا. بحال مثلا عندي مفهوم المجال، لو كونسيبت دو لانترفال. كاين التلميذ ما كيعرفش واش مجال مغلق او لا مجال مفتوح، يعني ما كيعرفش حتى فوقاش غادي يشد وفوقاش غادي يفتح. كاين عاود مفهوم اشاره داله حدوديه او لا اشاره داله داخل الجذر، بحال لا فونكسيون راسين كاري دو اف دو اكس. كاين التلميذ اللي ما كيضبطش المفهوم ديال الاشاره، فوقاش كتكون سالبه فوقاش كتكون موجبه. عنده مثلا اذا كانت داله ديال هذا جذر اف دو اكس راسين اف دو اكس، ما كيعرفش هذه باش تكون موجبه دائما شنو خصنا نديرو. Donc le concept du signe d'une fonction polynôme plus une fonction racine carrée. من بعد ما غادي نفهمو هذا الكونسيبت الاول والكونسيبت الثاني عاد كيمكننا نستنتجو مجموعات التعريف. Donc après avoir compris le premier concept et le deuxième, on va y arriver à déduire le domaine de définition. Donc on va commencer par comprendre qu'est-ce qu'un intervalle. نعرفو بعدا الانترفال هو الاولي. دونك فوالا ان مفهوم المجال، concept de l'intervalle. Le concept de l'intervalle. On va commencer par نبداو عندنا x كيعطيك x est comprise entre A et B. X محصورة بين A و B. شنو كتبغي بعدا تكون هذه الكتابة هذه؟ هذه الكتابة هذه كتبغي تقول A أصغر أو يساوي X. A est inférieur ou égal à X و X أصغر أو يساوي B، يعني X est inférieur ou égal à B. حنا ملي كنقولو inférieur ou égal يعني تقدر تكون صغيرة أو يساوي. تقدر تكون مثلا إكس كتساوي أ، تقدر تكون صغيرة من أ. تقدر تكون إكس صغيرة من بي أو لا إكس كتساوي بي. دونك في هاد الحالة هادي شنو غنعملو؟ غنعملو أون انتربريتاسيون جيومتريك هكذا، غنسطر واحد السطر هكذا، ها. بيان سور هنا عندنا موان لانفيني، هنايا عندي بلوس لانفيني. غادي نردو بالنا لواحد الحاجه مزيان، شنو هي؟ ملي يكون عندي هنايا دو تري، جوج ديال الخطوط هنايا، دونك هاد جوج الخطوط هنايا في الانتربريتاسيون جيومتريك كنعمل هنايا ان سول تري. هاك شوف هذا كيعطيك تعمل هنايا ان سول تري. عاود عندي هنايا دو تري، دونك هنا غادي تعمل ان سول تري.
أنا غادي نعمل أ إي بي بيان سور هنايا كتكون أ هنايا كتساوي فوالا دونك إكس كتلعب بين أ و بي، لكن كتقدر تكون كتساوي أ كتقدر تكون كتساوي بي. في هاد الحالة كيفاش غنعمل الانترفال؟ غادي نكتب أ هنايا أ بي. اسكو الانترفال est ouvert ou fermé؟ دونك أنا إذا كتبت أ هكذا، شوف ركزوا معايا مزيان، إذا عملت هنايا أ فوالا أ غادي نعمل هذا الانترفال فيرمي، هذا مشدود. دونك أنا شك هاد لو بورن هذا مع هذا، شنو كتبغي تكون هنايا؟ راه غندخل فهم؟ راه غادي نعمل الانترفال اوفير وغتشوفوا غادي يبان لك خارجه. شوف إذا عملت هنايا وعملت هنايا الانترفال فوالا اوفير، دونك سي جاتا سي دو بورن كنجبر هنايا خاوي ما كاينش، دونك هنايا كتسمى خارجه. عمرنا تكونوا هادو فهمتوهم مزيان. هذا سي ان تروك بور بيان كومبروندر هاد لي كروشي اللي غادي نعمل. دونك هنايا عندي داخله فوالا ها هي. دونك إذا شاركت هذا مع هذا غتعطيني داخله، سيتادير كيمكن إكس كيمكن تساوي هنايا عاود عندي أو إيكال، دونك هنا غنعمل فوالا. دونك إذا شركت هادو ها هما هادي دو بورن، j'obtiens un rectangle où B qui est à l'intérieur. واش كتلاحظوا مزيان؟ دونك هنايا بهذا الانترفال فيرمي. أنا غادي نعطي مثال آخر. Par exemple, X est comprise entre 2 et 7. Qu'est-ce que ça veut dire؟ كتبغي تقول هنا X كيمكن تكون جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة أو سبعة. دونك جوج داخلة وسبعة داخلة لأن عندي أو إيكال. أنا غنعمل لانتربريتاسيون جيوميتريك ها هي فين هي. دونك هنايا عندي لو دو، هنا عندي لو سيت، صافي. دونك هنايا دو داخلة هاهي جوج وهنايا سبعة. دونك أو إيكال يعني جوج داخلة جو مي لانترفال فيرمي. أنا كنقول لكم إذا شركت هذا غادي نجبر حتى هي كاينة à l'intérieur du rectangle. Il en est de même pour 7. هاهي دونك إذا شركت هذا مع هذا غادي يبان لي 7 est à l'intérieur du rectangle. هاهي فين هي كتلاحظوا مزيان. Donc on va passer à l'autre exemple. Voilà. Alors là, on va un autre type d'intervalle. On a par exemple X est comprise entre A et B. Donc on a ici A strictement inférieur à X. Il y a les A قطعا أصغر من X et X est strictement inférieur à B, يعني X قطعا أصغر من B. Très bien. Donc, ici, je vais faire l'interprétation géométrique. Voilà, moins l'infini, plus l'infini. علاش أنا كنركز على هاد موان l'infini plus l'infini؟ حيت بعض المرات ملي غنعدو الطابلو فارياسيون غنكونو كنحتاجوهم، ضروري خصك تعملو. فوالا، دونك غادي نعمل هنايا غادي نعمل هنايا بي. دابا غنركزو مزيان. شوف هادو من بعد انا غنبدلو. شوف عندك هنا ان سول تري. ملي يكون عندك ان سول تري هنا غتعمل دو بتي تري هكذا كوم سا. ان سول تري. دونك هنا غنعمل دو بتي تري. العكس ديال هنايا. شوف هنا عندك ان سول تري، باردون دو تري، غتعمل هنا ان سول تري. دو تري ان سول تري. هنا ان سول تري في l'interprétation géométrique. Voilà, tu vas dessiner deux traits, deux traits, un trait, deux traits, un trait, deux traits. فهمت؟ دونك هنايا هاد لي دو تري شنو كيبغيو يقولوا؟ انا غادي نجيب هذا غنجيبو واقف هكذا. شوف اذا جبتو واقف فوالا غنعمل هنايا وغنعمل هنا بي. واش كتشوفوا مزيان؟ راه المساحه هذا
غتبان لي إكس. شنو كيبان لي؟ كتبان لي أ ديفيرون دو إكس et B est différent de X. واش كتلاحظوا مزيان؟ دونك هاد لي دو تري ما تعملوش غير هكذاك وصافي، هادو كيبغيو يقولوا ديفيرون، يعني غتكون إكس بعدا كتلعب بين أ و B، لكن أ ما داخلاش و B ما داخلاش. غنعملوا داك لاستيوس اللي عملنا دابا عاد، دونك غنعمل أ B، دونك هنايا الانترفال il va être ouvert des deux côtés. علاش؟ لأن أ ما داخلاش، هاي رانا نعمل ديك لاستيوس نشرك لي دو بورن دو فوالا ديال الكروشي. دونك كيفاش جو تروف؟ هنايا ما كاين حتى شي حاجه، سيتادير ديك ا ما داخلاش في ديك لو ريكتونغل، ا خارجه. بون هاد لو تروك هذا ودا فهمتوه مزيان ما غادي يبقى لنا شي مشكل مع لي زوطخ فوالا لي زوطخ زينيكوسيون اولا لي زوطخ انيغاليتي. دونك غادي نعمل هنايا فوالا، دونك هنا غادي نعمل A inférieur ou égal à X strictement inférieur à B. بون دابا غادي توقف الفيديو وغادي تعمل لي انتربريتاسيون جيومتريك ديالك وغتعطيني الانترفال، وعاد ديك الصح الفيديو شوف افتح التصحيح وشوف واش فهمتي. فوالا دونك انا غادي نعمل لانتربريتاسيون جيومتريك، ها هي فين هي. دونك غادي نعمل هنايا أ، شوف عندنا هنايا دو تري باش نكونوا على بالو كان، عندنا هنايا دو تري، هنا عندي ان سول تري. دونك لي دو تري غنردو ان سول تري، لو ان سول تري غنردو دو تري. دونك هنايا فوالا أ بي، سيتادير كيف دير دونك هنايا أ داخلة وهنايا بي ما داخلاش. نعاود دونك ملي كتكون عندي او ايكال يعني هنا أ داخلة، هاي ها لو كروشي ديالها. ملي كيكون عندي بي افيك ان سول تري سيتادير هنا ما داخلاش، ها هو الكروشي ديالها. انا نتاكد ديك لاستيوس، اذا شركت هذا غادي نجبر ا على الانتيريور، اذا شركت هذا غادي نجبر بي على ليكستيريور دو ريكتانغل. ان اوتر اكزومبل فوالا، دونك غادي نعمل هنايا فوالا ا est inférieur, est strictement inférieur à X, inférieur ou égal à B. Donc, alors, on a l'interprétation géométrique ديالي. Donc, غادي نعمل هنايا voilà, donc هنايا on a deux traits, on a un seul trait. Je vais l'interpréter avec deux traits. Et voilà. Il y a un seul trait. Donc les deux traits, je vais l'interpréter avec un seul trait. Donc, on a A, B. Voilà, donc X est différent de A, c'est-à-dire X est à l'extérieur. A est à l'extérieur, pardon. B à l'intérieur, on a dit ou égal. Donc on a mis là, B, voilà, et je ferme le crochet. دونك غنعمل لو بتيت اسي لو بتيت استيش اللي كنعمل هنايا. هنا غنشبك هادو مع بعضياتهم، كيبان لي هنايا ا خارجه وكتبان لي هنايا بي داخله. غادي نشوف دابا ملي غادي تكون عندنا اكس est inférieur ou égal à b. On va faire son interprétation géométrique. فوالا انا غنعمل هذا، غنكتب بي هنايا. بي عندي هنايا، شوف عندي تما دار تخي، كتلاحظ مزيان ولا لا؟ Donc on va l'interpréter avec un seul trait. Voilà, j'écris B. D'abord X. X. X est inférieur ou égal à B. Donc X, واش كتواجد في اليسار ولا في اليمين؟ بيان سور كتواجد هنا في اليسار لأن X صغيرة من B. دابا نفرضوا مثلا عندي أنا مثلا X أصغر أو يساوي مثلا 5. شنو هما الأعداد اللي صغار أو يساوي من 5؟ كنكتب 5 هنايا فاين. دونك الأعداد إكس كتواجد هنايا على اليسار، دونك غتكون هنايا 4 3 2 1 0 ناقص 1 ناقص 2 إلى آخره حتى الموان لافيني. دونك هنايا عندي موان لافيني، هنا بليس لافيني. دونك هذا من اليمين من بي الفوق راه ما صالحليش،
ما صالحليش شي مرة. دونك اللي صالح ليه هي بي منتع. إذا المجال ديال إكس غادي يكون هنا في هذا الموضع هنا وكيمشي حتى لموال لانفيني. دونك غادي نعمل بي هنايا. دونك قلنا بي هنايا او ايكال يعني داخله. هاهي غنعدل لو كروشي ديالي بحيث انني ولا شربت قلنا هاد لي دو بورن غادي تعطيني بي ا لانتيريور دو ريكتانغل. غتكون بي داخل المستطيل. هنايا elle va jusqu'au moins l'infini. وبيان سور موال لانفيني هي قيمة غير مضبوطة غير محددة ما يمكننيش نعرفها. دونك هنا كنعمل جوفر لو كروشي. بالنسبة لهاد الكتابة كاينة تقدر تجبرها هكذا تقدر تجبرها هكذا. تقدر تجبر مثلا ب سوبيريور او ايكال اكس راه بحال نفس الكونسيبت نفس المفهوم. هذا وهذا عندهم نفس المفهوم لأن دائما الكبير كنجبرو في هاد الفتحة هادي والصغير كنجبرو في هاد القرن هذا. دونك غادي نعمل دابا هنايا فوالا اكس est strictement inférieur ا بي هو نفس المفهوم فوالا. دونك عندي هنايا un seul trait, je vais l'interpréter avec deux traits, c'est-à-dire différents. غادي نجي نعمل هنا موال لانفيني بلوس لانفيني. دونك هادي كيمكن تكتب هكذا كيمكن تكتب بي est strictement supérieur à x. c'est la même chose, c'est le même concept, نفس المفهوم. دونك فين انا كنلعب عندي اكس صغيره من بي اولا بي هيا بي كبيره من اكس. دونك هنا اكس واش جات على اليسار ولا على اليمين؟ بيان سور جات على اليسار. هذا كامل ما كيهمنيش نضرب عليه. دونك فين كاينه اكس؟ كاينه اكس هنا في هذا الموضع هذا. دونك هنا كتلعب اكس. دونك غادي نجي نعمل هنايا لانترفال غادي نكتب بي. هنا في هذه الحاله بي ديفيرون دونك غنخرجو من لو ريكتانغل. هنا اذا شديت لو ريكتانغل كنلقى بي على الاكستيريور وهنا غنعمل موال لانفيني. دونك دابا غادي ننتقل ملي غتكون عندي باغ اكزومبل فوالا ا est inférieur ou égal à x. دونك هنايا ملي غنجي نعمل اولا كتكتب هكذا x supérieur هذه ايكيفالونت. هادو سون دو زيكريتور ايكيفو. دونك هنايا غنعمل هنايا شوف. دونك هنايا دائما اكس هي الكبيره. دونك هنايا فين كتواجد اكس؟ واش على اليمين ولا على اليسار؟ انا غادي نضبط ها هي فين هي. شوف بعدا اول حاجه واش غنعمل دو تري في لانتربريتاسيون جيوميتريك ou bien un seul trait. دونك عندي هنايا دو تري. هنايا جو في لانتربريتي باغ ان سول تري c'est-à-dire ا داخله. انا غنكتب ا اكس راه كبيره من ا. اكس كبيره من ا حيت في ذاك الموضع اللي هو واسع اكس كبيره من ا. دونك الجهه اليسار ما صالحاليش ولا فيني ليس فيني. دونك قلنا هنايا ا داخله ولا ما داخلاش؟ بيان سور ا داخله. دونك على الانتيريور دو لانترفال. دونك غنعمل هنايا ا اذا شديت هكذا كنجبر داخله في لو ريكتانغل بلوس لانفيني. لوطخ écriture اذا كانت عندنا ا est strictement inférieur à x. هاد l'écriture équivaut à x strictement supérieur à a. L'interprétation géométrique, voilà donc هنا عندي a. شوف عندنا هنا un seul trait. Alors, un seul trait, donc je vais l'interpréter avec deux traits. x est strictement supérieur à a. دائما هي الكبيرة. donc x فين كتواجد؟ بحال دابا عندي قلنا كتواجد على اليمين. هذا نكتب a هي a. دونك اكس كتواجد على اليمين. هاد الجهه ما كتهمناش غنضرب عليها موال لانفيني بلوس لانفيني. دونك اكس كتواجد في هذا الموضع هذا. دونك هنايا لانترفال لانترفال اوفير ا. دونك انا باش نتاكد غنشرك هاد لي دو بون غنجبر ا à l'extérieur du rectangle وغنعمل هنايا بلوس لانفيني. بون دابا غادي ندوز لواحد الحاله اخرى. ملي كيكون عندي باغ اكزومبل كنقولوا اكس appartient à R. في الانتربريتاسيون جيوميتريك ديالها ها هي R. عندنا هنا موال لانفيني وهنا
plus l'infini. Donc x كتلعب في هذا كامل، في هذا المجال كامل. x appartient à r، يعني جميع الاعداد اللي كتعطيني x غتلقاها كتنتمي ل r. دونك في هذه الحاله المجال ديالها كيفاش غادي يكون؟ غادي نفتحو، غادي يكون ماشي موان لانفيني بلس l'infini. Je vais donner quelques exemples. Regardez par exemple, regardez ici. X, voilà, est comprise entre 2 et 11. Voilà, 2 est inférieur ou égal à X, est strictement inférieur à 11. Donc, هذه الحالة شنو خصني نعمل؟ دونك غادي نجي نعمل هنايا فوالا، دونك غادي نعمل 2، عندي هنايا 2 تري، غنعمل هنايا ان سول تري، عندي هنايا ان سول تري غنعمل 2 تري، هنايا 2 11. فوالا دونك هنايا اكس كتلعب في هذا المجال هذا، غادي نكتب هنايا فوالا جيكري 2 11. هنايا ديفيرون 11 est différent de x، دونك غنعمل l'intervalle ouvert. Ou égal, donc 2, donc là, on va mettre l'intervalle là. Donc x appartient à l'intervalle de 11. Bon, غادي واحد حاجة ملاحظة، voilà, une petite observation. Bon, بعض المرات كتلقى x est inférieur ou égal à la valeur absolue de a. x أصغر أو يساوي القيمة المطلقة ديال أ. هذه الكتابة هي هذه الكتابة شنو كتبغي تقول؟ إكس فوالا إي كومبريز أونتر موان أ إي أ. هذه غنحتاجوها بزاف. فوالا غادي نعطي مثلا هنايا إكس est inférieur ou égal à la valeur absolue de 3, c'est-à-dire x est comprise entre moins 3 et 3 et vice versa. حتى إذا لقيتي الكتابة هكذا بغيتي تنتقل لهذه الكتابة سي لا ميم شوز. دونك إذا لقيتها فوالا x est inférieur là x est comprise entre moins 1 et 1, c'est-à-dire هاد لا فالور هاد ليكريتور هادي غادي تعملها لأن سمحوا لي يعني إذا بغيت هي هذيك x est inférieur. هنا عندنا موان 1 وهنا عندنا بلس 1. دونك هاد ليكريتور يمكن لي نعملها x voilà est inférieur ou égal à la valeur absolue de 1. هذه هي كيمكن لي إذا لقيتها هكذا ولا هكذا كيمكن لي تكون عاود نعمل هنايا x appartient à l'intervalle fermé moins 1 1. هنا عاود كيمكن لي هذه هي équivaut à l'intervalle fermé moins 3 3. هنا غادي تكون عاود x appartient à l'intervalle fermé moins 1 1. نطلب الله تكونوا فهمتوا هذه القضيه ديال لي زانترفال، ما يكونش عندكم مشكل فيها ان شاء الله. الحصه اللي ما جا ان شاء الله غادي ننتقلوا الدراسه ديال الاشاره بحال اللي وعدتكم. مفهوم اشاره داله حدوديه زائد اشاره داله جذر f de x, concept du signe d'une fonction polynôme plus signe d'une fonction qui est à l'intérieur d'un radical. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.